السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من مطبخ يحيى، يسعد الله أيامكم. اليوم إن شاء الله عندنا أكلة لذيذة. أول شي عندنا صدر دجاج سلكته، طبعا ويا مي السلق خليت ورق غار، قرنفل وبصل يابس، انسلق وفلسته. عندنا هنا هي ترهم سلطة وترهم سندويش، خس ناعم، بصل أخضر، مخلل خيار، زيتون. هسه ايش راح نخلي بالتسلسل؟ راح اشوفكم الصلصة هم. طبعا الصلصة جبن كريمي او كراف حسب، عفوا قطع، نسيت اسمها، جبنة كيري. تمام. اذا ما عندكم جبنة كريمي. خليت مايونيز بالاعشاب، وخليت خردل، شوي فلفل اسود وملح، وهاي الصلصة اللي راح اخليها فوق السلطة او الساندويش. هذا الدجاج راح اخليه واخلي فوقه الصلصة. اكلتنا جهزت، صارت ترهم 3 انواع: سلطة، ساندويش، واسباجيتي على الدجاج. فسميتها سلطة التشكيلات، يعني ترهم على اي اكلة. ان شاء الله تعجبكم. من مطبخ ام يحيى.